كان في راجل من أولاد إبراهيم اسمه يوسف، كان مسؤول كبير في مصر، وطلب من باباه يعقوب وكل حد من عيلته ييجوا يعيشوا معاه في مصر. وعاشوا في مصر سنين كتيرة لحد ما مات يعقوب ويوسف وكل إخواته ومات جيلهم كله. كبر أولاد الأجيال اللي بعد كده من اليهود وكتروا لحد ما ملوا أرض مصر. كان في فرعون جديد في الوقت ده ما يعرفش عن يوسف. كان خايف جدا من العدد اللي بيكتر من اليهود، لدرجة إنه قال لشعبه: إحنا محتاجين لخطة لمنعهم من إنهم يكتروا بأعداد كبيرة، بدل ما يتحدوا مع أعدائنا في حرب ضدنا ويخرجونا من أرضنا. علشان كده أمر بذلهم والضغط عليهم بشغل متعب، وبالرغم من كده فكل ما يزيدوا في ذلهم وتعبهم كان عددهم بيزيد، والمصريين بقوا يخافوا منهم أكتر وأكتر، فاستعبدوهم وكانوا قاسيين معاهم قوي لحد ما بقوا بائسين. وكمان أمر فرعون الدايات وقال لهم لما تولد الست اليهودية لو كان ولد اقتلوه، بس لو كانت بنت فسيبوها تعيش. خافت الدايات ربنا وما قطعوش أوامر فرعون وما قتلوش الأطفال المولودين جداد. ولما سأل فرعون عن السبب قالوا له: الست اليهودية قوية جدا ومش زي المصريات، فهي بتولد دايما قبل ما نوصل لها. علشان كده فرعون أمر شعبه بأن يترمي في النيل كل ولد مولود جديد من اليهود. كانت في ست يهودية ما قدرتش ترمي ابنها في النيل، فخبته لمدة 3 شهور، ولما ما كانتش قادرة تخبيه أكتر من كده حطته في سلة ورمته في النيل. أخته كانت واقفة بتراقبه من بعيد علشان تعرف هيحصل له إيه. بنت فرعون كانت بتعوم في النيل مع خادماتها، شافت السلة، ولما فتحتها عرفت إن الطفل كان يهودي من شعب الله. جريت أخته على بنت فرعون وقالت لها: تحبي أجيب لك ست ترضع الطفل؟ وافقت بنت فرعون. راحت البنت لمامتها أم موسى، فقالت لها بنت فرعون: خدي الطفل ده ورضعيه وهدفع لك الثمن. وده اللي حصل. لما كبر الطفل رجعته أمه لبنت فرعون اللي اتبنته وسمته موسى. اتربى موسى في القصر واتعلم كل العلوم والحكمة المصرية. في يوم من الأيام راح موسى علشان يزور شعبه، وشاف راجل مصري بيضرب واحد منهم، فضرب موسى المصري وقتله ودفنه في الرمل. في اليوم اللي بعده لقى 2 من اليهود بيتخانقوا، فقال لواحد منهم: ليه بتتخانق مع أخوك؟ رد وقال له: مين اللي خلاك قاضي علينا؟ انت عايز تقتلنا زي ما قتلت الراجل المصري امبارح؟ موسى بقى خايف علشان خبر جريمته انتشر. لما سمع فرعون القصة حاول قتل موسى، لكن موسى هرب للصحراء في مدينة بعيدة، وهناك قابل راجل من بلد اسمها مديان واتجوز من بنته واشتغل معاه راعي غنم. ليه اختارت أم موسى وأخته والدايات عصيان أمر فرعون وخاطروا بحياتهم؟ إيه اللي يثبت إن موسى كان عارف إنه من أصل عبراني رغم إنه اتربى في القصر كابن فرعون؟ هل في حدث غير حياته زي الأحداث اللي حصلت في حياة موسى؟ إيه هو؟